السلام عليكم واسعد الله اوقاتكم. في العام 2005 كلمني ناصر القصبي وحكى لي انه ناوي يسوي رحلة في الربع الخالي مع مجموعة من اصدقائه، وطلب مني الانضمام للمجموعة علشان اصور الكشتة واصور الطبيعة في المكان بالاضافة لصور جوية من الطيارة. تعال احكي لكم القصة من البداية واورجيكم مجموعة من الصور الرائعة. أنا أعشق الطبيعة وزرت أماكن كتير متنوعة حول العالم، لكن هذه كانت أول رحلة لي مطولة في الصحراء. كان صعب أرفض هيك عرض، ومباشرة وافقت على الذهاب في هذه المغامرة اللي كانت مجهولة بالنسبة لي، وأبدا ما تندمت، بل بالعكس كانت هذه من أجمل رحلات حياتي. ناصر قد قام بعدة كشتات في الربع الخالي ومناطق برية أخرى داخل المملكة وخارجها. المرة هذه قرر هو واصدقائه محمد وطارق وعدي أبناء الشيخ عبد الله بن خميس إنهم يوثقوا رحلتهم للربع الخالي، بالإضافة لتصوير الطبيعة من تضاريس الكثبان الرملية والحياة البرية الفطرية من نباتات وزواحف وحيوانات، عشان بعدين يصدروا كتاب مصور يوثق أكبر صحراء رملية في العالم بعنوان الرملة. انطلقنا فجر يوم 24 ديسمبر من الرياض. طلعت مع ناصر، كان معي كاميرا مامية RB67 وكاميرا برونيكا 6x4.5 ونيكون F5 وكاميرا ديجيتال نيكون D2X، وكل كاميرا معها طقم عدساتها، وطبعا اللابتوب وكمية كبيرة من أفلام السلايد، مقاس صغير 135 ملي ومقاس وسط 120 ملي وصور فورية بولارويد، وكل الأفلام طبعا كانت في الثلاجة طوال مدة الرحلة علشان ما تخرب. وجهتنا كانت منطقة البوح، المكان اللي راح نلتقي فيه مع بقية رفقاء الرحلة اللي سبقونا لهناك مع الشاحنة اختصارا للوقت. وصلنا البوح والتقينا بقية المجموعة اللي كانوا قد وصلوا قبلنا. كنا حوالي 30 شخص. ارتحنا شوي والأولاد لعبوا مع بعض وتغدينا، وبعدها تحركنا باتجاه شيبة باسطول بتكون من 6 سيارات دفع رباعي وشاحنة كبيرة بدورين، واللي كانت تحوي ثلاجات مليانة بالمواد التموينية، بالإضافة لخزان للماء للشرب وخزان آخر للبنزين لتزويد السيارات بالوقود طوال مدة الرحلة. في الشاحنة أيضا كان بضعة خراف و4 كلاب سلوقي ومولدات كهرباء وخيام وسجاد وغيره من لوازم التخييم. حقول استخراج الغاز والنفط في شيبة بدت وكأنها من أفلام الخيال العلمي، من كوكب آخر، مباني ومعدات موجودة في وسط الصحراء. بعد ما قطعنا مسافة 150 كيلو من شيبة، للأسف حصل عطل في الشاحنة، فتوقفنا عشان السواق يصلح الشاحنة. قابلنا وقتها بعض من رجال حرس الحدود اللي ساعدونا في شراء قطع غيار من شيبة على بعد 150 كيلو عشان يتم إصلاح الشاحنة ونستمر في طريقنا. اللي أبهرني في هذا المكان هو الهدوء والفراغ اللامتناهي، كثبان رملية على مد البصر، هدوء وصمت غريب لا تسمع إلا صوت السافي عند هبوب الرياح. المناظر الطبيعية وتشكيلات النفوذ وأحجام الكثبان تختلف من منطقة لأخرى في الربع الخالي. في بعض الأماكن ترى مساحات مسطحة واسعة يسمونها صبخة، مع بعض الكثبان المتناثرة، بعضها منخفضة وبعضها ذات ارتفاع شاهق لم أكن أتخيله أبدا. العملية لم تكن سهلة أبدا. كان لدينا أمهر السائقين المتمرسين، وبالرغم من هذا غرزت السيارات في الرمال عدة مرات وبرعوا الشباب في تخليصها. حتى الشاحنة غرست معنا مرة، وكان هذا منظر أشوفه أول مرة في حياتي. ربطوا 5 سيارات في بعض علشان يجروا
الشاحنة من الرمال في نفس الوقت. قضينا أول 3 أيام بالسفر بشكل مستمر. كنا يوميا نقوم من الفجر، نجمع الحطب ونشب النار، نتقهوى ونشرب شاي، ثم نفطر ونحرك. كنا بس نوقف عشان نتناول الغداء، وأيضا خلال الليل لخطورة التنقل ليلا. وأخيرا استقرينا بمنطقة للتخييم، ونصبنا الخيام على بعد كيلو من بئر مياه كبريتية كنا نستعمله للاستحمام وتنظيف المواعين. خلال رحلتنا واجهنا عدة عواصف، أذكر منها واحدة كانت شديدة جدا. كانت الرياح قوية حاملة الأتربة في الهواء مع هطول مطر، وفي نفس الوقت غرزت منا عدة سيارات في الرمال. كان من المستحيل أصور هذا المشهد في هذه الظروف إلا إذا كنت مستغني عن معداتي. بعد شوي بيرجع الجو صافي وجميل كأن شيئا لم يكن. الحياة قاسية في الربع الخالي، ما أقدر أتخيل درجة الحرارة هنا في الصيف. بالرغم من هذا إلا أن الحياة البرية هنا غنية، أنواع كثيرة من النباتات والأشجار والحشرات والزواحف وحيوانات مختلفة، منها الأرنب والحصني والمها، لكنها دائما ما تختبي من حرارة الشمس ومن أعدائها، فتكاد لا تراها إلا إن بحثت عنها جيدا. الأرانب عادة يطلعوا الصباح يبحثوا عن الطعام، وحنا كان معنا أمهر قصاصي الأثر ما شاء الله عليهم، يعرفون كم عمر أثر الأرنب، إن كان من نفس اليوم أو اليوم اللي قبل. يعرفون إذا الأرنب صغير أو كبير، رايح أو جاي، ويقصونا ومن جحرة يطولونا. الأرانب أتاحت الفرصة لكلاب سلوقي عشان يتعلموا على الصيد، الشيء اللي انخلقوا من أجله. فشلوا أحيانا ومرمغ بهم الأرنب الأرض، ونجحوا أحيانا. وقتها كان يظهر عليهم علامات الفخر والثقة بالنفس رغم التعب واللهاث. سيف وإخوانه كانوا صغيرين في السن، 4 إخوان نفس الحجم والشكل واللون، كأنهم انعكاس في المراية. أجسامهم ممشوقة ورشيقة وجميلة، سريعين ومريحين، كان متعة للتصوير صراحة. في اليوم الخامس من رحلتنا رحنا إلى نقطة اللقاء مع الطائرة القادمة من أبها عشان نسوي الصور الجوية. حطت طائرة السيسنا في وسط الصحراء بعد حوالي 10 ساعات من الطيران المتواصل. استقبلنا الطيار ومساعدينه، ومباشرة عبوا الطيارة من محطة البنزين المتحركة حقتنا، وفكوا الباب الخلفي اليمين للطيارة مكان ما راح أجلس عشان أقدر أصور بأريحية. بعد العصر في نفس اليوم طلعت مع أبو ركان والطيار عشان نقوم بطلعة جوية لالتقاط الصور. أبو ركان جلس في الأمام جنب الطيار، وجلست أنا وكاميراتي وأفلامي في الكرسي الخلفي.
كل خوفي كان إنه الكاميرا توقع مني مع قوة الهواء بدون الباب. للأسف الجو ما كان صافي يومها، بالرغم من هذا ما توقفت عن التصوير وأنا أبدل بين 4 كاميرات ديجيتال وفيلم مقاس صغير ومقاس وسط، حتى هبطنا بعد 1.5 ساعة من التحليق. ثاني يوم الفجر قعدنا الكرة مرة تانية، المرة هذه طلعت مع عدي والطيار، والجو كان صافي وجميل، وزادوا من هذا جمال نور شروق الشمس اللي أعطاه تباين عالي وتجسيم في الصورة علشان تزيدها دراماتيكية. بصراحة المناظر أبهرتني، عروق كتبان على مد البصر، تشكيلات ومنحنيات وتضاريس غاية في الجمال والروعة. صورت حتى أشبعت رغبتي في التقاط العديد من الصور لهذه المناظر الخلابة واللي أبدع الخالق سبحانه وتعالى في تشكيلها. في نفس اليوم جاء موعد رجوع الطيارة، ودعنا الطيار ومساعدينه وأقلعوا بأمان الله، بارك الله فيهم ما قصروا. وحنا وجهنا الواحة بيض لحي. طول عمري كنت أسمع عن الواحات في القصص وأشوفها بالأفلام، لأول مرة أشوفها بعيني وأشعر بهذا الإحساس الرائع لما فجأة في وسط الصحراء القاحلة بعد أيام من السفر تجد واحة خضراء مليئة بالأعشاب المتنوعة وبضع النخلات وماء حار ينبع من تحت الأرض. مشهد يحبس الأنفاس، سبحان الخالق فيما أبدع. واستمتع الجميع بحمام ساخن بعد عدة أيام من السفر. فعلا الإنسان ما بيحس بقيمة الشيء إلا إذا فقده. الحمام كان رائع. الحمد لله كان في عدة آبار مياه على طريق رحلتنا، صحيح إنها ما تصلح للشرب لكن على الأقل تصلح للاستحمام. فيها نسبة كبيرة من الكبريت، تشم ريحتها عن بعد، مزعجة في البداية لكن تتعود عليها بعد شوي، وهي مفيدة جدا للبشرة. انتهت الرحلة وكلنا كنا حزينين نترك هذا المكان الرائع ونرجع إلى ضجة المدينة، لكن ارتحنا نفسيا واستمتعنا وكانت رحلة رائعة. إذا عجبتك القصة والصور لا تنسى تدعمنا باللايك وتشارك الفيديو مع أصدقائك وتعمل سبسكرايب إذا أنت أول مرة عندنا في القناة. ولا تنسوا تشاركوني بآرائكم وتعليقاتكم، وإذا عندكم في أي أسئلة أو استفسارات يسعدنا أجاوبكم عليها. تابعونا في الحلقة القادمة. السلام عليكم ورحمة الله.